يلا جسر هو يا من هو والكرك. يلا يا عشق القاع عزيز القاع، يا عشق القاع دم يجري بشرايين، نلقى القاع والمايل يروي تناول والعشق بيا الخير ومصبر. يا عشق القاع يا عزيز القاع، يا عشق القاع دم يجري بشرايين، عزيز القاع والمايل يروي تناول والعشق بيا الخير ومصبر. هذه عودة أخرى عن الحديث عن شجون الأسباب الحقيقية والجوهرية لأسباب ارتفاع الفواكه والخضر. بعد الفاصل التقينا بالحجي فاضل. مو فاضل، نعم، ابن عمي اسمه فاضل. ماكو فرق، ماكو فرق. الحمد لله. الله يساعدك. الله يساعدك. قدم نفسك. ايه. لا مو تجي بصفي، تاخذ صورة وياي عشان قدم نفسك، يعني اسمك طيب نتعرف عليك. اي نعم، اني فرحان متونس مكيف، اسلم على جميع العمام والخوال، واسلم بالذات على قرجيه. ليش قرجيه؟ لان اسمها قبل بالسلفه، واقولها يا قرجيه ترانا وراك بالسلفه، لان بصراحة محتاج السلفه. ليش؟ الصحن مال الستلايت صغير مالنا، اريد اشتري صحن كبير واسحب جميع الفضائيات المجفره والغير المجفره، وبالنهاية اطلب اغنية ادخيلكم ادخيل الله. هذا ويهديها الى ساره وتارة في كم ساره وكل الاحبة في العراق. ما اهدي احد انا، شنو اهدي احد؟ الله يخليك، طلبات الاغاني هو وين رحت؟ قرجيه وتركيه ومن حيث شنو وين رحت انت؟ شنو؟ هو هذا مو برنامج من اجل التواصل. يا من اجل التواصل، هذا برنامج اسمه هموم الناس. شنو؟ هموم الناس. ليش الناس هم عندها هموم؟ لا يا ابو ما عندها هموم. هم راح يقول لي هاي السوالف التعبانة، هم يقول لي بنزين ماكو. طبعا بنزين ماكو، كهرباء ماكو، إيه؟ نفط ماكو، غاز ماكو، ازدحامات بالشوارع، تعيينات ماكو، الضيم ضيمنا كله جاي علينا. هم راح تقول لي يعني مو اسباب جوهرية؟ وين اسباب جوهرية هي؟ هاي هم هموم. نعم. هذا البطران تردون تتحمون ام مكان الغاز، شعلوا شوله. شوله مو على النفط؟ مكان النفط حط غاز. غاز ماكو. حط لها بنزين. بنزين ماكو. الانسان الحجري عبن عنده تفكير احسن من تفكيرنا. شلون؟ جاب له حجارات وطق وحده بوحده وظل يتحمى عليها. هسه شنو بالكهرباء؟ شنو والله ترجعنا على العصر الحجري؟ احسن لكم. هسه الكهرباء ما تجيكم؟ شنو الفائدة؟ تجينا تنقطع 10 ساعات، تجينا ساعتين. ايه ساعتين تجيكم. ساعتين وتوجع كم؟ بس تروح. تتكلم بيها انت؟ اخي ساعتين انا يا دوب تشتعل الصوبه ها وطفت. عم نطيح الوادم هاي ساعتين وذاك ساعتين وذاك ساعتين، تخلص 24 ساعة ساعتين، لا تجي يا كهرباء قل لي. هاي المشكلة. هاي المشكلة. هسه عقب من الكهرباء. عشان احنا جايك بشغله ورد الحل منك. اما قضية؟ اي قضية الحل، شيل الحل. رد الحل من يمك، واحنا جايك من هناك متعنين، نريد نعرف الاسباب الحقيقية لارتفاع الفواكه والخضر. شلون ايش علي؟ شلون ايش علي؟ شنو ايش علي؟ مو رحنا للسوق قالوا البقال. ناس تقول فلاح. هلا. ناس تقول نقل، نريد نعرف الحقيقة وين؟ الحقيقة البقاقيل ذبوها علي، شنو ابوي انا حايط نصيص لها؟ ما حايط نصيص ولا بيته 5 بيبان. عمي شوف خلي نفسك شوية منتبه لي، ترى هاي الوادي ما تعرف حكيها كلها كذا. لا عمي مو هي صارت مثل ثعالب ورانب. هاي وين؟ هاي وين عمي؟ لا شنو؟ هاي وين عمي انت صدق؟ هاي ناس صعاليك. صعاليق قسم من عندهم صعاليك يكذبون على الوادم، وهذا كله تلفق الحكي. تلفق شنو؟ انا اسالك سؤال. نعم. هو هذا البقال ايش وجهها علي، خليه يعرف وجهها علي. إيه؟ هذا البقال قل لي هو يحرث القاع؟ لا. هو يسقي القاع؟ لا. هو يبذر القاع؟ لا. هو يتعب بيها؟ لا. يسر عليها؟ شو هو بس ياخذها يبيها على الوادم؟ كان شنو ابويا حيط نصيص الكاع؟ السلاح حيط نصيص ولا الخشابه؟ الله يخليك، نريد نعرف الاسباب الحقيقية. عمي الاسباب الحقيقية روح فيها. طماطم ليش ماكو بالسوق؟ طماطم ماكو بالسوق، الدنيا باردة. الدنيا باردة لا تستحمل الخيار. لا مو الخيار، تستحق من البوتيتا السورية، البوتيتا السورية قزت السوق قزو. قزت قزو؟ اي والله. ليش بوتيتتنا وينها؟ بوتيتتنا إيه؟ رحم الله والديه شافها، انا ما اشوفها الا من scope، مثل scope. ادري ميكروسكوب اسمه. ميكروسكوب. زين إيه. نريد نعرف سعر المواطن، يعني يعوف البوتيتا؟ اقول لك انت محامي عن المواطن؟ لا. يعوف البوتيتا، لا ياكل البوتيتا، لا ياكل البوتيتا، وبعدين هاي البوتيتا تسوي امراض، تسوي تكدسات بالقلب. زين والطماطم؟ الطماطم تسوي رمل. ايش ناكل لعد؟ جزر؟ لا عم شعراني بالتوم. يلعب كل الاسباب الحقيقية. عمي ياكل حندقوق. حندقوق شنو؟ قوق الله هذا بالقاع اللي يطلع. خباز. خباز؟ اي خباز. نركض والعشاء خباز. يا خوش مثل. يابا صدق لو قال بالمثل. ايش قال؟ ما ادري كنت وياه تسالني لي؟ عمي بعدني بالمواطن، انت محامي عن المواطن؟ اي نعم محامي عن المواطن، مو يدافع عن المواطن. والله كنت ابويا انت شنو سالفتك؟ انت ما تدري شو سالفتك؟ عمي. نريد الحقيقه، المواطن ما عنده، اثقلتوا عليه، اثقلتوا على كاهل المواطن، اسعار فظيعه، النقل غالي، الفواكه غاليه، الغاز، النفط، يعني اذا براتبه كله على عمي راتبه زين ما شاء الله، المواطن راتبه زين، استعدل راتبه. هذا ولا استعدل، يعني تستغله بالسوق انت؟ عمي ما مستغل، انا ترى ما استغل المواطن، انا رجال فلاح الحمد لله والشكر، اخذ الخضرات اوديهم للسوق، هم يصعدون بالسوق، ايش علي بيهم انا؟ ها يعني انت ما لك علاقه؟ ما لي علاقه نهائيا. نريد الحل، انا وياك نتعاون حتى نلقى فد حل. صار دليل برسم الخدمه، تريد الحل؟ ايه. ايش تصعد منها؟ اول شارع ثاني شارع. شنو هي منطقة الحل؟ الحل حل منطقي، نشوف شنو سبب الغلاء. سبب الغلاء انت بصراحة ولا صغرا بيك، إيه؟ انت اكبر كذاب. انا كذاب؟ اي طبعا كذاب. شلون كذاب؟ لان ماكو شيء غلاء بالسوق كذب. انا كذب؟ ما تحكي كذب، انتم ما تبحث الحقيقة ونظر الحقيقة، وانا شنو الحقيقة عمي؟ السوق رخيص والحمد لله والشكر. انت تثبت على كلامك؟ اثبت على كلامي وهسه اخذك. جواب نهائي؟ جواب نهائي. اعطيني بطاقة. شو بطاقة؟ امشي للسوق. امشي للسوق قدامك، امشي. تعال جبتك هنا حتى اطلع كذبك. عمي احترم نفسك، انا ما كذب. انت اكبر كذاب. ما كذب. الساعه قلت لي المواطن، ايش معنى المواطن؟ ما بيحل المواطن كذب. اسمع اقول لك، انت ما اكبر كذابين ولا تخليني احكي زايد واصير عصبي. عمي ترى ما اقدر احكي زايد. ليش ما تقدر؟ القاع مفروشه، قاعدة الغلا كلها يمكن. عمي مش حايط نصيص الفلاح ذبون عليه. حايط نصيص الاطراف المدينه، المواطن ما يقدر يشتري فواكه. والله كنت تلب المواطن، شنو انت محامي عن المواطن؟ لا انا احد المواطنين. اوقف خلينا نشوف البقال. عمي انت البقال ليش بوتيته؟ 400. ها؟ 400. لا ايش عبالك؟ طماطم بيش؟ 400. بوتيته ب 400. ايه طماطم ب 400. شنو ربحكم؟ شلون؟